صباح النور، كصبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان 5 ايوا الحمد لله. اليوم الجو مشمس وزوين وحرارة اليوم غتوصل 22 23. اذا الجو جميل جميل جدا. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلكم مهنيين؟ الوغ اليوم بغيت نعاود لكم، كاين بزاف ديال الناس كيسولوني كيقولوا لي كيفاش تجبرتي الخدمه. انا الصراحه انا هنايا جيت في سبتمبر 2019 وما كنتش كنقلب على الخدمه، يعني جيت بقيت جالسه زعما ما كنقلبش زعما داك الساعه. مي صافي فاش درت لي طرن في بالي خصني فريمون نبدا نقلب، وبديت كندفع لي سي في ديالي في فان اكتوبر وي. المهم ما دفعت في انديد، في اللينكدين، في مونستر. هادو هما الصراحه اللي زعما لي سيت اللي كنت انا كندفع فيهم بزاف. ولكن وانا في المغرب، حيت كنت جيت واحد المره فيزيت هنايا في كندا، وانا في المغرب كانت عجباني بزاف هاد لابواط هادي اللي انا خدامه فيها، وكنت اشاك فوا كندخل لو سيت ديالهم كنشوف شنو داكشي كاين عندهم. حتى في لينكدين دات لونغيسترومون، عرفتي كنهضر معكم وكنلهت حيت من قبيله وانا كنتمشى. عملت عندهم لونغيسترومون وحطيت لو سي في ديالي، ودرت باش يبقاو يوصلوني لي نوتيفيكاسيون ديال لي زوفر ديالهم. عييت ديال لي زوفر ديالهم. دونك بقاو لي فريمون في البال. فاش جيت لهنايا كما قلت لكم بديت كندفع في اكتوبر. المهم مشيت كندوز دي زونتروتيان في لي كول سنترز، مشيت لعند هذوك لي بواط ديال اللي كيكونوا ديال ريكروتمون بحال مان باور عندنا وهذا، باش كتسجل عندهم وكيشوفوا سورتو لي بروفيل اللي هما بيلانغ تيقلبوا لك على الخدمه. وكانوا كيعيطوا ليا شحال من واحد، ولكن ما كانش كيسهل الله سبحان الله العظيم. صافي واحد المره وانا نشوف في وقيلا في الديبي ديال نوفمبر شفت واحد لانونس حاطه هاد لابوات اللي انا فيها، وقلت امبوسيبل عيطوا لي. كانت سبيساليست فينانس ادمينستراسيون. بون قلت انا نطونطي لا شونس وصافي. المهم صيفط ليهم، بقيت تقريبا واحد 4 جور صيفطوا ليا ايميل كيقولك زعما نو زيكسكوز، راه لا كانديداتور ديالك ني با روتونو، حيت ما عنديش هذوك لي سميتو لي شو كيسميوهم البروفيل اللي هما تيقلبوا عليه. قلت صافي سي با غراف، عاوتاني نعاود نشوف شي اوفر عندهم نعاود نصيفط ليها. وسبحان الله وصلني هذاك لو ميل ابري 4 جور. وصل انا شفتو في الصباح، في العشيه عيطات ليا لاسيستونت اللي لاسيستونت ديال ار اش، المهم اللي مكلفين بالريكروتمون. عيطات ليا قالت لي واش ايمان هذا؟ قلت لها قالت لي انا، هي كانت سميتها ديبورا، انا ديبورا من لابوات كذا كذا. قلت لها وي. قالت لي راه صيفطتينا واحد الكانديداتور ديالك بوغ هاد لو بوست. قلت لها مي راه وصلني الغوفو ديال لا كانديداتور. قالت لي لا داك راه سي ان بروبليم كان عندنا في السيستم، حنا دابا راه كنعيط لك بوغ ان انتروتيان. على بركه الله. المهم هي دوزات ليا انتروتيان تليفونيك، جوست زعما سميتك، منين جيتي، واش زعما واش عندك الحق انك تخدمي في كندا ولا لا، شنو الاكسبيريونس ديالي. المهم هادشي اللي كيسولوك الار اش في الاول. ابري مشيت، عطاتني رونديفو. هادشي دابا كنقولوا لكم في نوفمبر. عطاتني رونديفو، مشيت لعندهم ودوزت لونتروتيان، دوزت لو بروميير انتروتيان. كان عاوتاني مع الار اش، ورجعت في حالاتي للدار. ابري اون سيمين عيطولي باش غادي ندوز عاوتاني مع الماناجر ديالي والماناجر ديالي. جوج هما في تورونتو، وواحد السيد اخر في مونريال. ايوا صافي دوزت معهم لونتروتيان. اي حاجه باردون، حيت هما كانوا طالبين ان بروفيل اللي كيعرف الاس ا بي في الفينانس، الموديل فيكو باردون.
وتكون عاوتاني عنده اون اكسبيريونس في الاي اف ار اس. المهم سولوني على لي زيموبيليزاسيون، سولوني على شنو لا ديفيرونس ما بين الاي اف ار اس ومثلا يو اس غاب ولا الكنديين غاب. المهم بداو كيسولوني اسئله بحال هكذا. كنت مع هذوك جوج هنايا، وديال مونريال كان فيرتوال، كان معنا في اون لين. صافي دوزت الله يعاون. ابخي 2 جور عيطوا لي قالوا لي خصك دوزي ان تيست بالفرنسي و لونجلي. قالوا لي خصك دوزي ان تيست فرونسي اونجلي ديال لي لونغ. مشيت دوزتهم تقريبا 4 سوايع. مشيت عندهم مني تماك كيدخلوني لواحد البيرو صافي وكيعطيوك التليفون و بيسي، حيت باش كيشوفوا زعما لي كومبيتونس ديالك في لي لونغ. دوزت هذا لي تيست صافي ورجعت في حالاتي انا، حيت هما التيست اللي دوزوا لي في الفرنسي كانت مزيان بارفيت. لونجلي كما قلت لكم انا لونجلي ديالي ماشي بارفيت، مي لونجلي تكنيك الحمد لله كنعرف كيفاش نهضر، كيفاش نبريزونطي دي رابور اي تو. مي زعما هكا لا كومونيكاسيون نورمال وهذا اختكم مازال شويه. دابا الحمد لله شويه، مي في الاول ما كنتش كنتقنها مزيان. ايوا صافي قلت انا صافي انا ما عنديش عيطوا ليا، صافي نسيت الموضوع. ابخي 2 جور وهي تعيط لي عاوتاني هذيك دابا صيفطوا لي امي بلوتو، قالت لي واش تقدري تجي لعندنا بور ان كاتريام اونتروتيان. قلت لها بيان سور. ايوا صافي مشيت لعندهم. جا الشيف ديالي اللي هو دابا عندي الشيف ديالي والشيفه ديالو الريسبونسابل ديالو بجوجهم. قالوا لي رحنا قالوا لي احنا ما فهمناش، حنايا هضرنا معاك بلونجلي وهذا كنتي مزيانه في لونتروتيان، مي لي ريزولطا ديالك ما كانوش زعما ما كانوش كوم يلفو. قلت ليها انا قلتها لكم في ديورون لونتروتيان، يعني وفق نجري الخضر الحمر بلوتو غيشعل دابا. قلت لها لونتروتيان بلوتو شنو تيسميوه لونجلي تكنيك ما عنديش فيها المشكل، نهضر ونشرح لي رابور، نشرح شحال من حاجه، مي بوغ زعما هكا لا كومونيكاسيون نورمال. قلت لها هذيك عندي فيها مشكل. قالت لي صافي حنا ما عندناش مشكل في هذا. قالت لي ما عندناش مشكل، حنا اللي تيهمنا انك بروفيل مزيان وكتعرفي توصلي الميساج و صافي. قالت لي داكشي اخر راه تقدري تاخدي دي كور ولا هذا، المهم ما عندناش حنا مشكل. قلت لها صافي اوكي. قلت لها زعما هذه واش سي اون ريبونس ديفينيتيف؟ قالت لي لا، ولكن انا المهم غادي نعاودو نجاوبوك ديورون هاد لا سيمين. صافي رجعت في حالاتي، كان داك الساعه العشيه. لو لوندومان عيطوا لي قالوا لي صافي راه لا كونديداتور ديالك غوتونو، ولكن هاد لو بوست هذا كان ديال كونطرا ديال ان نو، و ابري يشوفوا الا كان عندهم مازال لو بوزوان راه يخليوني، سينو راه يقولوا لي الله يعاون. ايوا صافي دوزت مشيت بليتو حيت كانوا لي فاكونس ديال ديسمبر، ومسكينه هذيك السيده الريسبونسابل ديالي حيت عارفاني كنت زعما حتى في الخدمه. قلت لهم انا شويه موتيفه انني نخدم معكم، وراه هو انا في المغرب وانا كنصيفط لكم وتاتا. ايوا صافي قالت لي مسكينه عاوده عيطات لي قالت لي شوفي انا راه ما بغيتش نخليك تبقاي تسايني ودابا مع الكريسماس وهذا ابقى بالك مشغول. المهم لا كونديداتور ديالك راه غوتونو وها لو سالير اللي عطيناك. جيت انا قلت لها لو سالير واش ممكنش تزيدوا شي شويه داكشي ديال هذا المغرب؟ قالت لي واخا انا نشوفو نرد عليك. صافي شافت هذا عيطات لي عاوتاني في العشيه، قالت لي صافي فوالا شحال غادي نزيدوك وهذا. قلت لها صافي بارفي مزيان. ايوا صافي وفي جونفي صافي بديت معاهم الخدمه. كان هذاك ليكيب ديال مونريال كانوا صافي واحد 2 بيرسون، هذاك اللي دوزت معاه لونتروتيان فيرتوال مع واحده اخرى كانوا غادي يخرجوا صافي روتريت. وصافي قالت لي فاش بديت معاهم حتى شهر 3 مشيت لمونريال فورماسيون، لا شهر 2 بليتو مشيت في مونريال فورماسيون. هي تقول لي راه كاينه هذيك الشيف ديالي
قالت لي راه كاينه واحد اوبورتونيتي، ولكن راه خصك تبيني راسك بلي راكي خدامه مزيان وهذا بوغ افوار ان بوست بيرمانون. صافي اوكي مشات. ايوا صافي هي هذيك. المهم بصراحه بديت كنخدم وهذا ما كنتش كنقصر من جهتي. كان نورمال. المهم انا بديت في جانفي، كان نورمالمون الكونطرا ديالي غيتسالى في جانفي 2021. الحمد لله في اوت، لا في جويي دوزو لي انتروتيان على حساب هاد لو بوست جديد ديال سينيور فاينانشال اناليست، والحمد لله لا كانديداتور ديالي تقبلت فيه وصافي. هو خديت اون بوزيسيون بيرمانونت بالبينيفيت ديالي، المهم بلا روتريت بكلشي ديالي، والحمد لله مزيان. ومع الغوفرنمون ماشي مع دي سوسيتي. هما هنايا شوفوا لي سوسيتي بريفي فريمون تيعطيو لي سالير مزيانين، ولكن حتى هما راه تيبقاو ستريس بحال في المغرب. انا فاش كنت خدام في المغرب كنت في لو ستريس توتال. الوغ قلت اللهم هكا وشويه اون فيت ماشي زعما شويه ديال الفلوس، ما الحمد لله كافياني ليه. مي الا بغيتي فلوس زياده خصك تمشي تقلب في هذا في البريفي. الغوفرنمون عاوتاني كيكون راحة البال وما كاين ني صداع ني والو، كلشي كيخدم خدمته كلشي طرونكيل، ما كاينش داك ستريس ديال البريفي. ايوا صافي هادشي هادي هي ليستوار. دونك دابا انا الحمد لله مازال خدامه معاهم طرونكيل من شهر 3 وحنايا خدامين فروم هوم من الدار، حيتاش مع الكوفيد وهذا دونك خلاونا نخدموا من الدار. وقالوا لنا سبتمبر غادي نوليو سبتمبر 2021. مي ابارامون مع هادشي هذا اللي كيتزاد وهادي محال واش غادي محال زعما جاتني الشميشه محال واش غادي ندخلوا في سبتمبر. وقالوا لنا حتى ولا دخلوا في سبتمبر غادي يديروا لنا واحد لو سيستيم باش انهم يكون فليكسيبل، مثلا واحد 2 جور تبقى زعما هذيك دائما 2 جور في البيرو و لو ريست في هذا في الدار، باش يخليو اسي ديسباس للناس اللي هما عاوتاني اوبليجي انهم يكونوا في لي بيرو. ايوا صافي هادشي اللي كاين، هادي ليستوار ديال الخدمه ديالي. وانا كنقول لكم راه كاينين الناس بزاف اللي جاو ولقاو الخدمه دغيا اللي هما تيقلبوا على اي حاجه راه يلقاو الخدمه. اللي عنده لونغلي كورون راه فريمون غيلقى الخدمه. الفرونسي لا ميم شوز. كاينين الناس مثلا اللي كيجوا انا واحد ما كوزين قالت لي في كيبيك كاينين الناس اللي تيجيو تيبداو في اوبر. هنا تيخص تكون عندك اون اكسبيريونس ديال السوغان في لونتاريو، عاد داك الساعه يقدروا يدوزوك زعما تخدم مع اوبر. مي كيبيك تيخدموهم ديريكتومون في اوبر. هذا هو ديال القصه الكامله. وما تخافوش راه فهمتي يجيو وقلبوا على الخدمه، ولا كاع مثلا فاش غتخرج لكم نتوما البي ار ديالكم في المغرب من تماك بداو تقلبوا على الخدمه. وكاين بزاف ديال الناس اللي قلبوا على الخدمه من المغرب وفاش جاو هنا ودوزو دي زونتروتيان فيا سكايب وصافي وجاو وخدموا نيشان. كنعرف زعما دي بيرسون اللي داروا هاد القضيه وراهم خدامين مزيان. ايوا صافي هادشي اللي كاين. الحمد لله على كل حال. الحمد لله ربي سهل لي في هاد الخدمه هادي، وفريمون كنت بغيتها من وانا في المغرب. كنقول يا ربي نخدم في هذيك لابواطي. يا ربي الحمد لله خدمت فيها وانا لحد الان انا الحمد لله مرتاحه. هادشي اللي كاين. وتهلاو في راسكم. ولا فيديو القديمه الجديده ان شاء الله غتكون في رمضان، ونديروا شهيوات وما عرفتش واش غنبقاو نهضروا شويه على المهم الا لقيت دي سوجي على كندا ولا على عندكم نتوما دي كيستيون قولهم ليا. مي سينو نحاولوا نديروا شي شهيوات وهذا. لوط فوا قلت لكم غنصوب شباكيه مي فريمون ما كسلت شويه ما فيا العام فايت كنت كرفست فيها بزاف. دابا فريمون جاني لاكز. دونك كومونديتها غير عند واحد البنيته مغربيه كاينه هنايا وصافي. هادشي اللي كاين. يلا تهلاو في راسكم وكنبغيكم وبيزويات واشوفكم مبروكه. باي باي.